خرجنا. انت مع هشام، انت شكون هشام؟ كده مع كيما. مرحبا بكم، معكم رضا دي جاك Tunisian Gamers في Best Challenge numéro 1. معنا توا واحد من المشاركين اللي وصل لل demi-finale mais malheureusement خسر. Déjà باش يحكينا هو على les événements اللي شارك فيها من قبل في ال PES، باش تحكي لنا شوية على صحابك وال équipe اللي مشيتوا معاها. باهي، انا ايمن فيحة، نسكن في مقرين. لعبت les tournois، bon الاكثرية ديما نلعب tournois في الحومه غادي في مقرين، عندنا salle de jeux يعملوا tournois. و اما توا السنة معناها récemment وليت نلعب في ال tournoi، لعبت ال tournoi تاع l'IHEC و tournoi نظمته تاعك نتاع في الحمامات وال tournoi هذايا. Bon فما des résultats باهيين، bon الاكثرية نوصل لهم finale، demi-finale، bon ما يزيدش واحد منهم. اما كيف كيف، bon باش نحكي على l'équipe، عندي صاحبي ديما نمشي نلعب انا وياه في الحمامات، وصل finaliste هو، وتوا هو قاعد يلعب finale، معناها توا ان شاء الله يربح، هو خرجني معناها. مش هذه معناها هو الحكاية الكل انك شاركت ومعناها motivé انك تحب تشارك. نحب نسالك انا déjà توا كيفاش وصلت انت تحب تلعب PES وعلاش اخترت ال PES بالضبط؟ تحكي على انا نحكي ك jeu، ك jeu علاش ال PES؟ انا PES قبل كنت نلعب فيفا، بعد فيفا ما عادش عجبني ياسر، من Pro 2008 كي بدلت وليت نلعب Pro. شنو هم bon ال Pro 2011 وقتاش شنو ال révolution في ال Pro تبدل، فما Pro 2011 باهي هذيك، Pro 2012 ياسر على الحيط، خاطر فيها ياسر des défauts خايبة ياسر. Pro 2012، Pro 2013 احسن Pro تعملت عندي انا، معناها. تنجم تلعب كيما تحب انت، معناها t'imposer ton style، t'imposer jeu نتاعك كيما تحب انت. و Pro 14 معناها une déception، ما تلعبش، معناها نتاع صغار، ما تلعبش جملة Pro 2014. معناها انت تنجم تقول وصلت professionnel انك تنجم تحكي على Pro 14 كيما هكايا. Bon، انت ما تنجم تقول كان خاطر كيما نجيو نحكيو Pro 2013، باش نلعب فيها سوايع، ايامات، معناها برشا قعدت نلعب. انا عندي console و à part اصحابي، نلعب مع اصحابي، معناها نلعب مع اصحابي ديما برشا. لعبت برشا Pro 2013 باش وصلت niveau ذي باش نوصل نحكي فيه معناها avec confiance. تو انا باش نسالك سؤال برك، تخول انت روحك نهار اخر تشوف روحك sponsorisé par une équipe وتلعب في معناها compétition internationale مع عباد طايره برشا، chinois ولا Russians ولا هما؟ يعني شيء والله، bon، نعرف انا تفرجت مرة فيديوهات تاع Pro 2011، Coupe du monde تاع Pro 2011. ما تفرجش في des vidéos، تفرجت في عباد كيف تلعب، خاطر انا اللي قلت لك نحس روحي complet، معناها فاهم Pro 2011، Pro 2013. نجم نتصور روحي عندي des chances، خاطر ما فماش نجم واحد يقول لي انت مليح كي عندي chance تاعو نلعب له، من بعد نحكي معاك، معناها فهمت. وعلى niveau international pourquoi pas، نجمو نمشيو نلعبوا، نشرفوا تونس معناها ونشرفوا المريول. هذاك OK، ان شاء الله نلقاو l'équipe هذيا ونعملوا مجهودنا نحن باش نوفروا لك كل شيء. انت تو محسوب منا، حسينا انك تحب تلعب وتحب توصل، وان شاء الله تكون من les élites ونعملوا حاجة كيما هكايا ونوصل بالباهي. ميرسي. Mot de la fin ولا كيفاه؟ اعطينا كلمة في الاخر. كلمة في الاخر، ان شاء الله les tournois معناها يكثروا. Bon، احنا في ال gaming في تونس و les jeux ما ماهمش لاهين بهم ياسر. معناها déjà قبل Coupe Tunisie تعملت، من بعد elle a été annulée. من 2007 ما تعمل حتى tournoi معناها officiel، معناها كان سنة. Donc ان شاء الله يزيدوا الحاجات هذوما، يتلاهوا بينا في les jeux vidéo. OK، merci. عاش. Peace. OK، مرحبا بكم، معكم رودي دي جوك Tunisian Gamers في Best Challenge من Tunisian Gamers. هذا معنا سمير، توا خسر من ال tournoi، على غالب قطعت ال game تاعو، يعني مسكين برشا. ما نجم تقولنا بالضبط قداش خسرت صاحبي؟ الصراحة خسرت 3-2. Bon، ال tournoi مش خايبة، هي باهية، اما غاضتني كال 7000 اللي دفعتها هكا هو. انا نجي من اخر الدنيا، من نسكن منوبة، جاي من اخر الدنيا على 7000 بعد نخسر. تكذب تكذب. انت معناها تمثل منوبة في ال tournoi؟ اي، انا منوبة، دوار ريشة. دوار ريشة، تمثل دوار ريشة معناها. نمثل دوار ريشة. بكل تواضع. الحمد لله. اعطينا رايك تو معناها في les admins والنظام تاع ال tour. مش بابة، مش خايبة، نجم تكون مخير ما تنجم تقولنا انت لهنا تستعمل صاحبي؟ نتفق. نتفق. انت لهنا ال fondateur تاع Tunisian Gamers، وتنجم تقولنا بالضبط كيفاش جاتك الفكرة نتاع Best Challenge؟ والله من قبل نحبوا نعملوا tournoi. من الاول حبينا نعملوا فيفا، بعد قلنا Pro خير اكثر ملاعبية، donc اول tour لازمنا نمشيو لل jeu populaire اكثر. والله الحمد لله، من الاول ما تباعوش برشا تيكيات، اما اليوم صلي عني بيه، معناها فما عباد حبت تيكيات وما لقاتش. هذا شيء فرحنا. ان شاء الله في الصيف نعاودوا لكم tournoi اخرى. Tournoi فيفا عاد المرة الجاية. فيفا فيفا ولول وسياس. وعلاش لا ما ناخذوش راي ال admin نجم الدين؟ هو يحب على ناروتو وانا بدي نحب على ناروتو، so تعطينيش فكره. هكا نعملوا تيكين مال. Good morning. هكا. Street Fighter. Street Fighter. OK، وفيفا لا؟ فيفا هي. واللول؟ واللول هي. فيفا في الصيف ان شاء الله. فيفا في الصيف، انت تقول في الصيف. اي، انا باش ننظمها في الصيف. OK، هاكا عنده. صاحبي، thanks for watching و ciao. Goodbye.